هذه السعادة، الناس يبحثون عن السعادة، فأين توجد السعادة؟ توجد بالمال؟ لا. توجد بالملذات والشهوات؟ لا. توجد بطول العمر؟ لا. توجد بصحة البدن؟ لا. أين توجد إذن؟ إنما توجد بالأعمال الصالحة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، هذا في الدنيا، ولنجزينهم يعني في الآخرة أحسن ما كانوا يعملون. هذه الحياة الطيبة، وهي حياة العلم والعمل، العلم النافع والعمل الصالح، هذه الحياة. نعم.